بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أبنائي الأعزاء، أحببت في نهاية هذا الفصل الدراسي أن أوجه هذه الكلمة لكم أبناء الطلبة، حيث لاحظت بعض علامات اليأس عند بعض الطلاب من عدم جدوى الدراسة أحيانا وعدم التقدم في الحياة العملية حتى مع حمل الشهادة. وهذه النظرة التي رأيتها في أعين أبناء الطلبة ربما تكون ناتجة عن النظرة الكلية من المجتمع، حيث هنالك يأس عند هذه الأمة بشكل عام بأننا ربما لن ننهض ولن نلحق بباقي الأمم التي سبقتنا أشواطا بعيدة. أيها الأبناء الأعزاء، إن كل مجتمع إذا أراد النهوض فإنه ينهض بالأفكار والمفاهيم التي يحملها، لأن المجتمع مكون من عدة عناصر، منها المفاهيم أو الأفكار والمفاهيم والمشاعر والأنظمة التي تطبق في المجتمع. وقد تكون الأفكار والمفاهيم والمشاعر هي اللبنات الأولى للتغيير في المجتمع، فإذا كان المجتمع ينهض فكريا فهذا سيكون مقدمة لنهضته ماديا. أهم نقطة هي النهضة الفكرية، بحيث أننا ننهض كأمة أرادها الله أن تكون خير أمة أخرجت للناس، نهضت وتقدمت في الماضي بفكرها ومفاهيمها عندما حملت هذه المفاهيم وطبقتها على واقع الحياة. وعندما بدأ التراجع عن هذه المفاهيم حصل أيضا نوع من التأخر، وقد سبقتنا في ذلك بعض الأمم. فالخطوة الأولى العودة إلى فكرنا الصافي لننهل به عذبا كما جاء عن الرسول صلى الله عليه وسلم محمد بن عبد الله، وكما حمله وطبقه صحابته الكرام إلى أن ارتقوا وصاروا أفضل دولة ربما في العالم، وأقوى دولة كانت هي الدولة الأولى بلا منازع. أما الآن فإن الدول العظمى تجد من ينازعها على صدارة العالم، أما أمتنا ودولتنا السابقة لم يكن هناك من ينازعها. لقد ارتقت هذه الأمة بفكرها وبمفاهيمها عن الحياة، بهذه الحضارة التي إن أردنا تعريف الحضارة فإنها تشكل مجموع المفاهيم عن الحياة. وهنالك يجب أن يكون فصل ما بين الحضارة والمدنية، حيث أن الحضارة خاصة بكل أمة، لأن كل أمة لها ما يميزها من أفكارها ومفاهيمها عن الحياة. أما المدنية فهي عامة، يستطيع كل شخص أو كل أمة أن تأخذها من أي جهة كانت، لأن العلم
عام وليس خاص بكل أمة. فنستطيع أن نأخذ من الغرب الذي تقدم علينا، نأخذ منه هذه الأشكال المادية، ونأخذ منه العلوم، وكذلك ربما نأخذ منه بعض التنظيمات الإدارية، لأنها تتبع ليست خاصة بأمة من الأمم، مثل المفاهيم الإدارية وكذلك المحاسبة والإدارة وما إلى ذلك. إذن أبنائي الأعزاء، يجب أن نفصل ما بين المفاهيم والأفكار والتي تشكل في مجموعها الحضارة، وبين الأشكال المادية التي ليست خاصة بأمة من الأمم. إذن هذا لا يتعارض التقدم العلمي والتقني لا يتعارض مع الحضارة أبدا، حيث أننا نستطيع أن نعود إلى حضارتنا بصفائها ونقائها، وكذلك نأخذ ما توصل إليه العلماء، المجتمعات الأخرى ما توصلت إليه من علوم وأشكال مدنية. فلا يوجد تعارض بين الأشياء. المهم أن نعود ونرتقي بفكرنا ونرتقي بمفاهيمنا عن الحياة، ونعود إلى أصالة حضارتنا. ولا يمكن أن نعود كأمة مسلمة إلى حضارتنا إلا إذا عدنا إلى الفهم الصحيح للأحكام الشرعية كما كانت تنزل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وكما كان يفهمها الصحابة ويطبقونها عمليا. إن الخلافات التي ظهرت آنفا بعد فترة الصحابة هي كانت نتيجة ربما وجود غباش على هذه المفاهيم، أو دخول بعض العناصر الأخرى التي ليس موضوعها في هذه الكلمة. ولكن الذي أقول بأنه إذا عدنا إلى سابق فهمنا الصحيح للأحكام الشرعية كما كان يفهمها الصحابة، فتكون بذلك قد حققت النقطة الأولى. ولا يمكن أن نصل إليها أبنائي الأعزاء إلا إذا عدنا إلى فهمنا الصحيح للقرآن الكريم والسنة النبوية كما فهم الصحابة بلغتهم العربية. فلا بد أن نهتم باللغة العربية لنعود إلى فهم صحيح للأحكام الشرعية، وهذا الفهم الذي به نتقدم ونعيد حضارتنا إلى سابق مجدها. أيها الأبناء الأعزاء، لا تفقدوا الأمل، فإن الله سبحانه وتعالى قد وعد هذه الأمة بالتمكين، وأنه لن تقوم هذه الساعة إلا إذا عادت الأمة الإسلامية خير أمة أخرجت للناس كما كانت في سابق عهدها. والأحاديث النبوية تؤكد ذلك، بأنه ستعود الأمة من جديد إلى نهضتها وعزتها. فيجب أن تكونوا أيها الأبناء الأعزاء من الذين يعدون أنفسهم لهذه اللحظة القادمة، وهي عودة الأمة الإسلامية إلى سابق عزها ومجدها. وكذلك نكون قد أخذنا من تجارب الأمم، ونكون أخذنا من الحضارات الأخرى أشكالها المدنية، مع ترك اعتقاداتهم ومفاهيمهم عن الحياة كما كانوا هم أو كما هم يفسرونها، ونحتفظ بحضارتنا وأصالتنا. ولا يوجد أي تعارض ما بين مفاهيمنا وحضارتنا وما بين الأشكال المادية. إذن لا تفقدوا الأمل أيها الإخوة، وعودوا إلى التمسك بأهداب العلم الذي من شأنه أن يضعنا على الطريق الصحيح لنعود
خير أمة أخرجت للناس كما وصفها رب العزة، وهو قادم بإذن الله تعالى عن قريب. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا أعجبك هذا الفيديو لا تنسى الاشتراك أو المشاركة أو الإعجاب، ولا تنسى أيضا الضغط على زر الجرس.